ادور على يميني ابو طمزت، ادور على شمالي ابو طمزت، ورايا قدامي ابو طمزت، عاش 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 ابو طمزت. طلبتكم مين؟ ابو طمزت. تكميل اللوح ابو طمزت. تكميل اللوح ابو طمزت. علي سمعان سماع مبخوش. ابن عمي وحبيب قلبي ابو طمزه انسحب. يا عم سماع سماع، بطلت انا انسحب. شو هالحكي؟ شو نحن عم نلعب؟ اتركيني احكي، وراي كل هدول العالم وبدك ياني سلمك رابو؟ ولك ايه كلياتهم على بعضهم ما بيطلعوا 20 واحد. وينهم؟ هدول ما معبين عينها، كل واحد منهم بيسوى 100. صح. روح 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 نكش بزبالة احسن لك. هلا يا جماعة يا جماعة، شوكت بيك رح يدعمكم مثل كأنه أبو طمزة. وأبو طمزة إذا رشح حاله ما رح ينجح. شو عرفك ما رح ينجح أخي؟ يا جماعة يا جماعة، أنا صار لي 20 سنة عم رشح حالي وما عم بنجح. هلا بعد ما وصلت اللقمة للتم يطلع لي أبو طمزة ويشفط لي أصواتي، ما بصير، مو عدل. عمي لا تسرعنا، أنا وبناتي أصواتنا مو لك، أصواتنا لأبو طمزة. أيوه كان أصواتنا لأبو طمزة. هذا اليوم اللي كنا نريده، هذا اليوم اللي كنا نريده، هذا اليوم اللي كنا نريده، هذا اليوم اللي كنا نريده. سمع سمع أخي، مو أصواتكم، أصوات غيركم. اسمه على اسمي، اسمه شوكت واسمي شوكت. اسمك على اسمي، انت شوكت وانا شوكت، انت مشنشان وانا كمان مشنشان. اخي ما مهم، ما مهم، المهم الناس رح يخربطوا. لك حتى لو نجح شو رح يعملكم؟ كثير يا بوران، رح ينفذ لنا كل مطالبنا ويرفع لنا لفوق. دخيلك ودخيل مطالبكم، هذا مثل عرموش العرمط، لا بيحل ولا بيربط. انا عرمط لا بحل ولا بربط؟ ان شاء الله مفكر لي حالك رح تصير شغله كبيرة. شغله كبيرة، شغله صغيرة، ان شاء الله تكون قد الصرصور. ما رح انسحب، لك ما رح انسحب، اطمنوا انا ما رح انسحب. ولك بعوسك بذبحك وبشرب من دمك وما بسمح لك بنزوه عابرة تنزع لي كل مخططاتي. طول بالك شوكت بيك، لا تفقد وقارك قدام الناس. فوت لجوا بنعمل اجتماع. شرفوا فوت للتياس، حق عليكم انتم اللي حتخربوا له بيته لابو طارق. هذا اليوم اللي كنا.